أوقاتكم في كل مكان. أهلا وسهلا بكم في هذا العدد الجديد من لقاء القناة. موضوعنا لنهار اليوم هو توحيد برمجة الحصص التعليمية في جميع المؤسسات التربوية عبر الوطن والحجم الساعي. يشرفني استضافة السيد المدير حشلاف حمزة، مدير ثانوية حسين بوعلة برويبة. مرحبا بك أستاذ، شكرا على تلبية الدعوة. مرحبا بكم. ويشرفني كذلك استضافة السيد المدير بليل العربي، مدير متوسطة ملكة قايد هراوة برويبة. أهلا بك سيدي، شكرا على تلبية الدعوة. شكرا على الاستضافة. نعم، مشاهدينا، قبل الدخول في لب الموضوع يشرفني أن أسألك ما هو تقييمك للدخول المدرسي للمرحلة الثانية؟ بسم الله الرحمن الرحيم. أولا أشكر هذه القناة الفتية، قناة المعرفة التابعة للتلفزيون الجزائري، على أولا هذه المبادرة التي كانت احتياج بالنسبة لتلاميذنا وبالنسبة لأساتذتنا وبالنسبة لكل أطقم قطاع التربية. بالنسبة للدخول المدرسي، هذا الدخول الاستثنائي هو بكل تأكيد دخول استثنائي، دخول صعب. حاولت وزارة التربية الوطنية أن ترصد له كل طاقتها البشرية المادية، الوسائل، عن طريق ترسانة من المناشير من أجل تنظيم هذا الدخول المدرسي. كان دخول صعب إلى أنه كان ناجح، واستطاعت وزارة التربية الوطنية عبر مديرياتها وعبر المؤسسات التربوية أن يتم هذا الدخول في ظروف حسنة مع صعوبة الأمر، لأننا لحد الساعة نعتقد بأن الأمر فيما يخص هذا الوباء متحكم فيه داخل المؤسسات التربوية، مع وجود الكثير من الاختلالات اللي تحاول وزارة التربية أنها تعالجها مع مرور الوقت. يعني نقدر نقولوا تغلبنا على هذه الظروف الاستثنائية وقدرنا الأكيد احنا اليوم رانا نتغلبوا، مع أننا نقدم الكثير من التضحيات. وبالمناسبة أحيي كل الأطقم التربوية عبر المؤسسات، وأقف وقفة ترحم على من فقدناهم في قطاع التربية خلال هذه الأيام بسبب هذا الوباء، إلا أنه أعتقد أنه واجب وطني نؤديه بكل فخر والتزام اليوم. هذا الواجب اللي نحن اليوم في الصفوف الأمامية ما عدناش عليه مهرب، من أجل استمرارية تمدرس أبنائنا. ونتمنى أن في كل يوم الوزارة تعاود تراجع، ورانا نشوفوا في هذه المراجعات يوميا من خلال رصد ميزانية إضافية من أجل معالجة الاختلالات اللي كانت واقعة في الانطلاق. بالنسبة لك أستاذ، سؤال موجه لك ثاني. بعد بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أحيي زميلي مديرية التربية الشرق باسمي وباسم الزملاء مدراء التعليم المتوسط على مستوى مديرية التربية الجزائر الشرق. نتكلموا أولا بدوري أهنئكم وأهنئ التلفزيون الجزائري على هذا المولود الفتي هذا. نتمنى أنه يتربى في أحضانكم ومزيد من التألق. وهذه القناة جاءت في وقت مناسب، خاصة مع جائحة كورونا كوفيد-19. قناة المعرفة حتى تكون فضاء للتلاميذ والطلبة ولرجالات التربية بصفة عامة، وهي الآن راهي منبر لرجالات التربية. صحيح. والدليل رانا اليوم هنا في استضافتكم. نعم. بالنسبة للدخول المدرسي، كما لا يخفى على الجميع، الدخول المدرسي تم يوم 4 نوفمبر بالنسبة للتعليم المتوسط. 4 نوفمبر 2020 بالنسبة للتعليم المتوسط كان دخول رغم الظروف الصحية التي تعيشها البلاد ويعيشها العالم بأسره، إلا أننا نقول أن الدخول كان موفق. موفق لأنه وزارة التربية الوطنية وبإشراف مديريات التربية قامت بكل ما هو واجب العمل به. من مناشير تسهل عملية الدخول على مدراء
اتباعها. نعم. بالنسبة للبروتوكول الصحي نقول أنه في يوم 4 نوفمبر، أنا نتكلم عن المتوسط اللي شرف عليها. نعم. يعني من الواقع احنا يوم 4 نوفمبر هو كان يوم الأربعاء، يوم 4 نوفمبر الأربعاء والخميس 5 نوفمبر تم استقبال كل التلاميذ. نعم. كل التلاميذ، وفي اليومين هذا قمنا بتفويج التلاميذ وعرفناهم بالحجرات تاعهم. وبالتالي يوم الأحد بداية الأسبوع كل تلميذ التحق بالقاعة تاعو، وبفوجه الاثنين الثلاثاء شرعنا في التدريس. نعم أستاذ، يعني نقدر نقولوا باللي كان دخول ناجح حتى في الطور المتوسط. كان دخول ناجح، قلت رغم الظروف الصعبة. نعم. إلا أن نقول أنه كان دخول ناجح، والدليل أنه التلميذ في بداية الأسبوع الأول من الدخول المدرسي شرع في الدراسة. نعم. شرع في الدراسة. احنا هذا هو المقياس اللي نحكموا به، أن التلميذ في الأسبوع الأول شرع. نعم. في الدراسة. نعم. شكرا. إذا مشاهدينا، قبل الدخول في صلب الموضوع أترككم مع هذا الموضوع ولنا عودة. أدرجت وزارة التربية الوطنية تعديلات جوهرية على المناهج التربوية السنوية في الأطوار التعليمية الثلاثة، بالمرور على المرحلة الثانية من عملية التقليص في الدروس، لأجل تخفيف الضغط على الأساتذة، بعدما أضحى على كل أستاذ ملزم بتدريس 36 حصة تعليمية، إذ تقرر إلغاء بعض الشعب لتلاميذ السنة أولى ثانوي، وحذف بعض الوحدات في بعض التخصصات للثالثة ثانوي. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، أهلا بكم في المؤسسة تاعنا. إذا هناك بعض الإجراءات المتخذة من طرف وزارة التربية الوطنية بخصوص البروتوكول الصحي الجديد والوضعية اللي رانا فيها، اللي يقولوا الغالب تاع جينا في وقت تاع الاستثنائي تاع كوفيد. قامت وزارة التربية الوطنية أولا بتقليص الحجم الساعي للطور الثانوي في مجموعة من المواد، خاصة في المواد الغير أساسية لبعض الشعب، مثلا في مادة الرياضيات بالنسبة للأدبيين قلصوا فيها بعض الساعات، بعض الحصص، لأنه الآن وقلصوا أيضا كما في جميع الأطوار الحصة رجعت ب 45 دقيقة. أيضا المواد الأدبية بالنسبة للعلميين قلصوا في الحجم الساعي تاعها، حافظوا فقط على مادة الشريعة الإسلامية، حافظوا عليها بنصابها التام، وهي حصة لكل أسبوع أو حصتين في بعض الشعب. وبعد أن قامت الوزارة الوصية باستحداث نظام دراسي مكيف يعتمد بالدرجة الأولى على نظام التفويج، وعلى ما يصطلح عليه بالتفويج الهجين، لضمان سيرورة السنة ولتفادي فرضية السنة البيضاء. غير أن الارتفاع المخيف في عدد الإصابات والوفيات يوميا دفع بالوصاية إلى اعتماد المخطط ب، وذلك عقب مرور 20 يوم عن الدخول المدرسي للموسم الدراسي 2020-2021. بسم الله الرحمن الرحيم. بناء على المنشور رقم 14 المؤرخ في 18 نوفمبر 2020 المخصص بالتوحيد وبرمجة عدد الحصص التعليمية في مرحلة التعليم المتوسط خلال السنة الدراسية 2020-2021. هذا المنشور الأخير اللي جانا على بناء تكملة للمنشور السابق اللي كان فيه التنظيم تمدرس التلاميذ في مرحلة التعليم المتوسط خلال السنة الدراسية 2020-2021. فيما يخص تقليص الساعات، المواد الأخرى بقيت كما سابقا، يبقى على الحجم الساعي السابق. تم تقليص مادة اللغة الإنجليزية للسنوات الأولى والثانية واللغة العربية، وإضافة حصة في مادة الرياضيات للسنوات الرابعة. ومن جهة أخرى تم إعطاء توجيهات تتلائم والتدابير الصحية، داعية إلى ضرورة احترام التدابير الوقائية الخاصة بفيروس كورونا. نعم، عودة من جديد، وبداية مع الأستاذ والطور المتوسط. أستاذ، كما شفنا توحيد برمجة الحصص التعليمية في جميع المؤسسات التربوية، ما هو الهدف من هذا التوحيد؟
يظهر أنه قبل ما نشرح في الإجابة على السؤال، بالنسبة للتعليم المتوسط هناك منشور أولا عندنا منشور الإطار للدخول المدرسي، لأنه على مستوى المتوسطات وضمن أنه زميلي شاطر لي على مستوى الثانويات والابتدائي، نحن امتداد لوزارة التربية الوطنية. المدير على المستوى المتوسطة هو امتداد للسيد مدير التربية، وكما أنه السيد مدير التربية امتداد للسيد وزير التربية الوطنية، لأن نحن امتداد للسيد وزير التربية الوطنية في القاعدة. هناك منشور الإطار للدخول المدرسي رقم 699 المؤرخ في 8/7/2020، هو اللي ينظم الدخول المدرسي. يتكلم المنشور هذا كان واضح، يتكلم على الإجراءات التي يجب أن تتخذ لإنجاح الدخول المدرسي من جميع الجوانب، سواء كان المادية، البشرية، البيداغوجية، من جميع الجوانب. المنشور هذا لم يهمل جانبا إلا وتطرق له لتسهيل عملية الدخول المدرسي. ثم بعد ذلك، وهذا كله في ظل جائحة كوفيد 19، ثم بعد ذلك هناك مراسلة رقم 14 منشور الصادر عن مديرية صادر عن وزارة التربية الوطنية، الأمانة العامة لوزارة التربية الوطنية رقم 1127 مؤرخ في 11 أكتوبر 2020، الذي أصدره السيد أمين عام لوزارة التربية الوطنية، والذي مرجعه المنشور الإطار للدخول المدرسي، اللي يتحدث عن معطيات. هو يحدد المعطيات العلمية من حيث العدد الأقصى للحصص الممكن برمجتها مع كل فوج تربوي. إذن هناك منشور وزاري قلت مؤرخ في 11 أكتوبر 2020 اللي يتكلم على برمجة الحصص في الطور المتوسط بمراحله، السنة الأولى، الثانية والثالثة والرابعة متوسط. بعد ذلك هناك مراسلة رقم 14 صادرة عن مديرية التعليم المتوسط بتاريخ 18/11/2020، هذه اللي يتكلم على توحيد برمجة عدد الحصص التعليمية في الطور المتوسط. ما نقدرش انا نقول انه الغت هذا المنشور، الغى المنشور اللي قبله، ولكن فيه تعديل بحيث انه جاء باش يغلق باب الاجتهاد، لانه في بدايه الدخول المدرسي كنا نحضروا في الدخول المدرسي على مستوى مديريه، على مستوى كل متوسطه، كل مدير قام بإنجاز جدول توقيت بناء على المنشور اللي ورد إلينا في 11 أكتوبر. ولكن التوقيت ما كانش موحد، الحجم الساعي ما كانش موحد، عدد الحصص ما كانش موحدة، وبالتالي جاء المنشور الثاني ليوحد عدد الحصص. يوحد عدد الحصص. أستاذ، ما هو الهدف من هذا التوحيد؟ أكيد لأنه اللي يطلع على المنشور، المنشور رقم 14 المؤرخ في 18 نوفمبر، هو يتكلم بصريح العبارة، إذا كان سمحتي لي نقرأ لك بعض المقتطفات منه. تفضل. الموضوع بخصوص توحيد برمجة عدد الحصص التعليمية في مرحلة التعليم المتوسط خلال السنة الدراسية 2020 و2021. والمرجع تاعو دائما، هذا المرجع تاعو هو المنشور 1127 المؤرخ في 11/10/2020 المتعلق بتنظيم تمدرس التلاميذ خلال السنة الدراسية 2020-21. يقول لك في إطار التكفل بالانشغالات التي رفعها بعض السيدات والسادة مديرية التربية بشأن عدد الحصص المبرمجة لمختلف المواد التعليمية في مرحلة التعليم المتوسط، في ظل التنظيم الاستثنائي للتمدرس خلال السنة الدراسية 2020-21 المنوه به في المرجع له، وتجسيدا للمقترحات التي أبداها بعض السيدات والسادة مفتشو التعليم المتوسط بهذا الخصوص خلال الندوة المرئية المنعقدة يوم 10 نوفمبر الجاري
يشرفني أن أعلمكم بأنه تقرر توحيد. أستاذ أعطيني الهدف، هدف التوحيد هنا. نعم. يشرفني أن أعلمكم بأنه تقرر توحيد برمجة عدد الحصص لمختلف المواد التعليمية. إذا هذا المنشور جاء لأنه وقع اختلالات والسادة مدراء التربية الانشغالات هذه وصلتهم، هم رفعوا الانشغال هذا للوصاية. الوصاية أصدرت منشور ليوحد برمجة عدد الحصص، بمعنى في كل المتوسطات على المستوى الوطني. نعم، شكرا. لأنه من قبل ما كانش هناك توحيد. نعم، هذه هي السبب. التوحيد. أستاذ، سؤال موجه لك أيضا، ما هو الهدف من هذا التوحيد في الطور الثانوي؟ أولا الأستاذ كان ملم في طرحه لهذا الموضوع، وهو في الحقيقة يتشابه الطور التعليم المتوسط مع التعليم الثانوي في الكثير من الجوانب، خاصة فيما يتعلق بتنظيم الدخول المدرسي. بالنسبة لأهمية هذا التوحيد هو معالجة الاختلالات الموجودة بين كل ثانوية وثانوية أخرى، لأن كل ثانوية على حسب عدد أفواجها وعدد تلاميذها كانت نجد بأن عدد الساعات كان فيه الكثير من الفوارق. ومن أجل تجسيد مبدأ العدالة والإنصاف فيما يتعلق بتقديم هذه المادة بعدد ساعات معين في هذه الثانوية وفي عدد ساعات أخرى في ثانوية أخرى، من أجل التقدم في البرنامج، من أجل تقديم المناهج بشكل متوازي ما بين كل المؤسسات التربوية. كل هذه الأمور كانت خلات وزارة التربية الوطنية تتخذ هذه الإجراءات من أجل توحيد الساعات. نعم. فقط أريد أن أنوه إلى أن الكثير من الأصوات اليوم تقول بأنه فيه الكثير من التسرع. احنا هذه الجائحة ما كناش مخيرين. صحيح. في وقتها الوزارة اعتمدت هذه المقاربة اعتمدتها كل دول العالم. نعم. وهي مقاربة التجربة والخطأ. نعم. أنها تقدم مجموعة من ترسانة من المناشير المنظمة، وكانت مناشير منظمة لكل مناحي الحياة المدرسية. نعم. وقدمت هذه المناشير من اجل تنظيم الحياه. انطلق الساده مدراء التربيه والساده مدراء المؤسسات التربويه في تنفيذ هذه المناشير. وانتظرت التغذيه الراجعه من عند الساده الاساتذه، الساده المفتشين، الساده مدراء التربيه، من اجل محاوله اعطاء هذه التغذيه الراجعه للوزاره. الوزاره كانت في خلية متابعة شبه يومية من أجل أن تعالج هذه الاختلالات. قدمت البدائل بشكل سريع، لأن انطلاق التمدرس كانت يوم 4 نوفمبر. نعم. الاستجابة كانت يوم 18 نوفمبر. صحيح. هذا يعتبر سرعة وليس تسرع. السرعة وهناك بون شاسع ما بين السرعة والتسرع. السرعة في تلقف المطالب والاستجابة لها، وعدم التسرع في اتخاذ القرارات الغير ملائمة. صحيح. أستاذ، بالنسبة لتقليص الساعات، ألا يؤثر هذا على التحصيل العلمي للتلميذ؟ أنا من رأيي وفي اعتقادي، ومن خلال معايشتي للواقع، لأنه أنا في الميدان أنا نظن أنه تقليص احنا باش تقليص الحجم الساعي. نعم. لانه مخططات احنا الوزاره عندما عملت على تقليص الحجم الساعي اخذت بعين الاعتبار مخططات. نعم. مخططات التي قدمناها احنا سحبناها من موقع الوزاره وقدمناها للساده الاساتذه. المخططات هذه مكيفة، تم تكييفها حسب المخططات التعلمية، تم تكييفها حسب الحجم الساعي، لأنه ماهوش الوزارة عندما قلصت في الحجم الساعي. نعم. كيفت هذا مع مخططات التعلم، بمعنى أنه خذت بعين الاعتبار أنه البرنامج تم تكييفه وفق الحجم الساعي. نعم، يعني هناك توازن. والدليل أنه
انه الاساتذه، احنا في اتصال يومي مع الاساتذه، الاساتذه يقولوا بانه يتم انتهاء البرنامج في اجاله المحدده. هذه شهاده الاساتذه اللي عم في الميدان. الاساتذه ما طرحوش علينا احنا كمدراء مؤسسات، ما طرحوش علينا انه لا يمكن باي حال من الاحوال عدم انهاء البرنامج، بالعكس، لانه المخططات التي تم انجازها على مستوى مديريه التعليم الاساسي في الوزاره، هذه المخططات تم تكييفها على حسب الحجم السعي. صحيح. بالنسبه لك استاذ تفضل. بالنسبه للتعليم الثانوي، اعتقد بان اذا تم اعتماد النص الذي قدمته وزاره التربيه الوطنيه، والمنشور المهم الذي قدمته وزاره التربيه الوطنيه، او الدليل المهم الذي قدمته وزاره التربيه الوطنيه، وهو دليل الاستمراريه البيداغوجيه، واستطاع الساده المدراء بالاشتراك مع كل اعضاء الاسره التربويه في تنزيل مخرجات هذا دليل الاستمراريه البيداغوجيه على ارض الميدان، اعتقد بان هذا التقليص لن يؤثر، الا انه بدون اعتماد على هذا الدليل. وحبيت نبين للساده المشاهدين بان دليل الاستمراريه البيداغوجيه هو دليل مهم جدا يجب ان يطلع عليه كل استاذ، من اجل وهو يعتمد مقاربه جديده اعتمدتها وزاره التربيه الوطنيه، وهو التعليم الهجين. هذا التعليم الهجين الذي يعتمد ما بين يزاوج ما بين التعليم الحضوري داخل الصف المدرسي وما بين التعليم عن بعد. التعليم الصفي والتعليم اللا صفي. التعليم الصفي الذي يقدم فيه له الاستاذ مقدمات لدروسه، يقدم له الاشكاليات، يقدم له السندات التي يحتاجها. إلا أن التعليم التناوبي، فترة التناوب التي يتوجه فيها التلميذ إلى البيت هي ليست من أجل الراحة، هي من أجل أن يكمل ما تبقى من تعليم لا صفي، باعتماده على مختلف الوسائط. إلا أنني من هذا المنبر أحب أن أبين أن هذا لن ينجح إلا إذا كان هناك تكوين بالنسبة للسادة أعضاء الأسرة التربوية في مجال استعمال هذه التقنيات، ومن ثم تقديم ما يحتاج إليه التلاميذ أيضا في هذا الشأن، وتقديم ورشات من أجل أن يسير الجميع في نفس الدرب. أستاذ، في نفس السياق تاع التقليص الساعي، وش هما المواد اللي قلصوا فيهم الوقت؟ في الحقيقة تم تقليص أغلب المواد ما عدا مادة العلوم الإسلامية التي لم تقلص، وتم التقليص في المواد الغير أساسية بالنسبة لكل شعبة. والتقليص كان تقليصا في المدة الزمنية في كل ساعة تحولت إلى 45 دقيقة. بعض المواد قلصت منها حصة أو حصتين، ولكن بالاعتماد على التعليم الهجين. إذا كان الأستاذ يقدم مقدمات لدرسه ويقدم التعلمات الضرورية ثم عملية التقويم، يختار الأستاذ مخير في تقويمه عن بعد أو بالتعليم الحضوري. التمارين والتطبيقات تكون في المنزل. أعتقد بأن هذا التقليص لن يؤثر أبدا على هذا، إلا أن هناك بون شاسع ما بين النص والواقع، خاصة إذا ما اعتبرنا أن في الكثير من المناطق هناك احتياج لعدة وسائل، إلا أنه بوجود مثل هذه القنوات، قناة المعرفة في التلفزيون الجزائري، اليوتيوب، المنصات الإلكترونية. بالنسبة للتعليم عن بعد كنت تحكي عليه، ماشي الناس كامل عندهم الانترنت، كيف يتم ذلك؟ ممكن قناة المعرفة هي تقوم بدور كبير في تقديم مادة تعليمية مهمة جدا بالنسبة لمرافقة ما يقدمه الأساتذة وتدارك هذا النقص في الحجم الساعي. هذه بادرة خير بالنسبة لقطاع التربية، وأتمنى أن تستمر حتى ما بعد الوباء، لأنها فرصة سانحة اليوم من أجل إصلاح تربوي جذري ومرافقة التعليم عن بعد مع التعليم الحضوري. بدنا نرجع للنقطة هذه بالذات، لأنه باش نوضحوا للسادة المشاهدين، أنا شخصيا لا أرى أن هناك
تقليص للحجم الساعي. تقليص لماذا؟ لانه كنديروا مقارنه بسيطه بالنسبه للتعليم المتوسط. ناخذ مثلا السنوات الاولى والثانيه من التعليم المتوسط. ناخذ مثال ماده اللغه العربيه. الحجم الساعي اللي كان قبل هو 5 ساعات ونصف. 5 ساعات ونصف بالنسبه للسنه الاولى والثانيه من التعليم المتوسط، 4 ساعات ونصف بالنسبه للسنه الثالثه، و5 ساعات بالنسبه للسنه الرابعه. الان اصبحت 5 ساعات ونصف اصبحت 4 ساعات كحد ادنى في اللغه العربيه. اللغه العربيه السنه الاولى والثانيه كانت 5 ساعات ونصف، الان اصبحت يعني قلصوا منها ساعه ونصف، اصبحت 4 كحد ادنى. كحد ادنى 4. واش قلصوا منها؟ قلصوا منها ساعه ونصف. النصف ساعه هذه هي للاعمال الموجهه. ربما الساده المشاهدين لانه امور تقنيه، هذه امور تقنيه. النصف ساعه هذه تاع الاعمال الموجهه اللي تشترك ما بين اللغه العربيه والرياضيات وبين الفرنسيه والانجليزيه. كل 15 يوم فوج مثلا يدرس فوج قسم مقسم الى فوجين، فوج الف يدرس اللغه العربيه، فوج باء يدرس الرياضيات. الاسبوع الثاني العكس، الفوج اللي يدرس الرياضيات يدرس اللغه العربيه، والفوج اللي يدرس اللغه العربيه يدرس الرياضيات. هذه نصف ساعه. اذا واش قلصوا؟ قلصوا ساعه. بالنسبه للسنه الرابعه كانت 5 ساعات اصبحت 4 ساعات كحد ادنى. معناتها قلصوا ساعه. انا هذا ما نشوفش ياثر، لانه احنا رانا في الميدان هذا لا يؤثر البتة. لماذا؟ كما قلت السلف وأنا ذكرت أن المخططات التعلمية المخططات التعلمية التي أنجزتها وزارة التربية الوطنية حتى تساير الجائحة هذه وظروف التبدرس. هذه المخططات تم تكييفها وفق الحجم الساعي الجديد هذا. هناك درسين أدمج في درس واحد، لأن الهدف هو واحد، أو الكفاءة المستهدفة هي واحدة. أنا نعطيك من الميدان. هناك مثلا بعض الدروس تم دمجها في درس واحد، لأن الكفاءة المستهدفة هي واحدة. ولماذا نضيع الوقت؟ هذا هو المخططات تم تكييفها وفق الحجم الساعي الجديد. لأنه أنا رأيي هذه أمور راهي مدروسة، ما جاتش هكذاك. وكما ذكر الزميل أنه المنشور الأول تم صدر في 18 أكتوبر، إذا ما خانتنيش في يوم 18 أكتوبر، يوم 11 أكتوبر عفوا. جاء المنشور الثاني يوم 18 اللي يستدرك انشغالات، لأنه جاء هذا المنشور الثاني اللي جاء في 18 هذا اللي يتحدد على توحيد برمجة عدد الحصص، جاء لأنه بناء على انشغالات تم رفعها من القاعدة وطرحوها السادة وزارة التربية طرحوها. فجاء المنشور هذا ليوحد. إذا أنا من هذا المنبر نقول أنه لا خوف على عدم إنهاء البرنامج. إذا ما وقعش هناك، أنا نقول عدم، لأنه احنا هنا نفتح قوس إذا سمحتي لي. تفضل. الآن ومن هذا المنبر هذا انشغال احنا رانا نعانيوا منه، نرفعه من هذا المنبر احنا مدراء المتوسطات، لأنه الأستاذ اللي يكون في عطلة مرضية، سواء عطلة مرضية عادية أو عطلة أمومة، هذا الأستاذ يتم استخلافه في أقل من 24 ساعة. يتم استخلافه. أنا على مستوى المؤسسة وراني عندي أستاذ لغة عربية أستاذة لغة عربية خرجت في عطلة، على سبيل المثال عطلة أمومة يوم 4 نوفمبر، تم استخلافها يوم 4 نوفمبر. ولكن العطلة المرضية الاستثنائية المربوطة بوباء كورونا، هذا اللي حتى الآن احنا ما نقدروش نديروا استخلاف. صحيح. هذا المشكل اللي لازم على الوزارة أن تجد له حل في أقرب وقت. لأنه مشكل شوية. هذا اللي ممكن يخلي بعض التأخر في إنجاز البرنامج. أما ما عدا ذلك لا خوف.
أستاذ، بالنسبة لسنوات النهائية، الأقسام النهائية، شهادة التعليم المتوسط وشهادة البكالوريا، هل هذا التخفيف الساعي يعني لا يؤثر على عدد الساعات المعتاد أن يتلقاها التلميذ؟ في الحقيقة السنوات النهائية في اعتقادي الخاص، نعم. وعن تجربة تعليمية أني اليوم في الإدارة وبالأمس كنت أستاذ وقبل ذلك كنت تلميذ، أعتقد بأن التقليص من الساعات سيكون له الفائدة إذا تم استغلاله بالاستغلال الأمثل. نعم. لأن البرنامج عندنا احنا بالتعليم الثانوي ما يسمى بالتدرجات السنوية، كما قال السيد المدير مكيفة على حسب الحجم الساعي. نعم. لا خوف على إكمال البرنامج. نعم. هناك متسع من الوقت لتقديم ساعات الدعم بالنسبة والساعات الإضافية بالنسبة لتلاميذنا، ساعات إضافية من أجل دروس المراجعة ودروس التحضير للبكالوريا. أعتقد أن هذا ما يحدث اليوم هو الجانب المشرق لهذه الأزمة. ستكون مؤشر خير بالنسبة لتلاميذنا، سيكون نعم. هناك الوقت الملائم للمزاوجة ما بين التعليم الحضوري والتعليم عن بعد. نعم أستاذ، في نفس السياق الساعات الإضافية ودروس الدعم، هل يتم إدماجها مع الساعات المقررة ولا في وقت آخر؟ لا، هي في وقت آخر، لأن المنشور الذي قدمته وزارة التربية الوطنية أو الدليل الذي قدمته وزارة التربية الوطنية دائما تعتمد على أن ساعات الدعم تكون ساعات إضافية يتم فيها التعليم عن بعد. نعم. أو لما نقول التعليم عن بعد باش يفهم المشاهد الكريم، لا نقصد بذلك التعليم الذي نستعمل فيه الوسائط الإلكترونية. نعم. فقط. نعم. ولكن أن يقدم الأستاذ مادة تعليمية من أجل المراجعة في البيت، هذا تعليم عن بعد. صحيح. تطبيقات في البيت هو عن بعد. نعم. سندات ومجموعة من الخرائط لكي يحللها التلميذ أو لكي يدرس التلميذ، هذا تعليم عن بعد. لهذا فدروس الدعم تكون عن بعد، التعليم الحضوري يكون بالنسبة للدروس العادية. نعم. كيف يتم تطبيق نظام توحيد برمجة الحصص يعني ميدانيا؟ يعني الأمر سهل. أعتقد بأنه بالنسبة للتوحيد إذا تم الاعتماد على ما جاء في منشور تنظيم التمدرس، نعم، سيكون الأمر سهل وبسيط. والوزارة أعطت خاصة في المنشور الأخير الذي صدر يوم 18 نوفمبر عالجت فيه الكثير من الاختلالات المتعلقة ببعض المواد اللي شفنا فيها أنه العدد الساعي كان عدد كبير وفات نعم. الحجم الساعي اللي مقرر بالنسبة لكل أستاذ. وهذا يتعلق خاصة بمادة العلوم الاقتصادية اللي في كل مؤسسة تربوية نجد فيها أستاذ واحد يدرس طورين ويدرس عدة مواد، يدرس القانون والتسيير المالي والمحاسبي، وهذا إشكال هذا إشكال من قبل. ولكن أعتقد بأنه إذا تم المراعاة الظرف الحالي وش راه صاري في هذا بسبب هذا الجائحة، وفيه تفهم من عند الطاقم تاع الأساتذة والطاقم الإداري، تنزيل مخرجات هذا المنشور في شكل برنامج توزيع ساعي أسبوعي ليس بالأمر الصعب. صحيح. فقط اسمحي لي نفتح قوس. نعم. هذه التعديلات المتكررة سادة زملائنا النظار في كل مرة تم بالنسبة لهم تعديلات. الأمر هو أصعب بالنسبة للسادة النظار أكثر من أي فئة أخرى، اللي راهم يعانوا في كل مرة تجي تعديلات. هذه التعديلات تمس توزيع سنوي، يعاودوا يخدموا من جديد، تعرفوا الصعوبة تاع الإسناد. الأمر نحييهم بالمناسبة في هذا المنظور. أستاذ، كما نعرفوا أنه التلميذ يركز بزاف على المواد الأساسية، يعني في جميع الشعب
لو في شعبة العلوم الطبيعة والحياة نلقاو التلميذ يركز على الرياضيات، على مادة الفيزياء، على مادة العلوم، يعني في رأيك ما يهبطوش المعاملات تاع هذه المواد، يبقاو هما ولا؟ لحد الآن بالنسبة أنا نتكلم على الطور المتوسط. نعم. لحد الآن لم يطرأ هناك تغيير في المعاملات. نعم. المعاملات هي معروفة. نعطيك على سبيل المثال بالنسبة نعم. للطور المتوسط، اللغة العربية بالنسبة لسنة 4 وهو قسم امتحان معامل 5. نعم. الرياضيات هو المعامل 4، اللغة الفرنسية هو المعامل 3، الإنجليزية هو المعامل 2، علوم الطبيعة والحياة هو المعامل 2، فيزياء 2 إلى آخره. لحد الآن والمعاملات تختلف من مستوى إلى مستوى. نعم. مثلا اللغة العربية في سنة 4 5، في السنة الثالثة 3، في السنة الثانية 3، في السنة الأولى 2. إذا لحد الآن المعاملات لم تتغير. وأنا لا أرى جدوى من هذا رأيي الخاص، لا أرى نعم. جدوى من تغيير المعاملات، لأنه متغير شيء. لابد أن نطرح القضية للنقاش والتحليل بطرق دقيقة. تنظيم توحيد الحصص نعم هو أنا نقول لك بيلي صح فيه تقليص، أنا أعطيتك مثال ونزيد نسرد لك مثال آخر. مثلا في اللغة الفرنسية نعم السنوات الأولى والثانية كان الحجم الساعي هو 4 ساعات ونصف. 4 ساعات ونصف. نصف هذه هو نعم. هو للأعمال الموجهة، لأنه الأعمال الموجهة اللي تيدي يدرسوا 30 دقيقة. 30 دقيقة. إذا هي ساعة. بالنسبة للسنة الثالثة كانت 4 ونصف ولا 4. بالنسبة للسنة الرابعة اللغة الفرنسية كانت 4 ونصف ولا 4. الإنجليزية كانت 2 ونصف السنة الأولى والثانية، أصبحت 2 كحد أدنى. نعم. معناتها راحت الأعمال الموجهة فقط. صحيح. السنة الثالثة متوسط كانت 3 ونصف، هذا التوقيت العادية 3 ونصف، أصبحت 3، راحت واش راح أعمال موجهة نصف ساعة أعمال موجهة. السنة 4 كانت 3 ونصف أصبحت 3، هذا الإنجليزية. الرياضيات كانت 4 ونصف بالنسبة للسنة الأولى والثانية، أصبحت 4. نعم. كحد أدنى. نعم. معناتها نصف ساعة فقط، نصف ساعة تاع الأعمال الموجهة اللي راحت، وهذه كل 15 يوم. إذا نظن أن ما كانش تقليص الحجم الساعي اللي يظهر للعيان، لأنه كما ذكرت أنه المخططات التعلمية اللي شرفوا عليها السادة مفتشي التربية الوطنية نعم. لمختلف المواد خذوا بعين الاعتبار الحجم الساعي هذا. نعم. في ظني خذوا في اعتبار، وبالتالي أنهم كيفوا هذه المخططات التعلمية حسب الحجم الساعي. نعم. وإحنا رانا في تواصل مع الأساتذة يوميا، ولا أستاذ بالعكس ولا أستاذ يقول لك يا شيخ أنا رانا نعلمك أنه ممكن ما نكملوش البرنامج، قال لك نكملوا البرنامج بكل أريحية، إلا نزيد نكرر ونأكد عليه هذه نقطة مهمة، لابد على الوزارة أن تجد صيغة الاستخلاف على العطل المرضية المرتبطة بالوباء في نعم. أقرب وقت إن شاء الله. في أقرب وقت. أستاذ، بالنسبة لنظام التفويج يعني يبقى هو نفسه؟ نظام التفويج ما فيش تغيير. نظام التفويج بالعكس. من هذا المكان هذا أنا فرصة أحيي السادة والسيدات الأساتذة اللي رغم الظروف الصعبة لأنه الأستاذ هو اللي في الميدان وهو اللي يواجه التلاميذ يوميا رغم الظروف الصعبة اللي هي معروفة عند كل الجزائريين، ظروف نقص الهياكل، نقص الاكتظاظ، إلا أنه الأساتذة استحسنوا نظام التفويج. الدليل أن الأساتذة يتصلوا بي يوميا يقولوا لي والله يا ريت يا أستاذ لو كان تبقى دائما تبقى الأمور على حالها. نعم. لأنه أستاذ اللي يدرس احنا الأدنى معدل الفوج راه ما يهبطش من تحت 45 تلميذ. نعم. تصوري أنه أستاذ اللي يدرس في قسم فيه 45 إلى 50 تلميذ خاصة السنوات الأولى. نعم. ماهيش بالأمر السهل أنه باش تحكم في 50 تلميذ و45 تلميذ تحكم فيهم وتوصل لهم المعلومة ماهوش بالأمر السهل. أستاذ، وش هو الحل الاكتظاظ هذا؟ الاكتظاظ أنا نقول لك الحل تاعو على وزارة التربية الوطنية أنه تشرع من الآن في برمجة مع وزارة الإسكان نعم.
مؤسسات تربوية. نعم. إنشاء مؤسسات تربوية جديدة. مؤسسات تربوية جديدة، لأنه ما كانش مشكل يؤرق التحصيل العلمي، يأثر على التحصيل العلمي مثل الاكتظاظ. نعم. والدليل أن الأساتذة الآن استحسنوا الأفواج. قال يا أستاذ أنا نعملوا براحة. نعم. براحة والمعلومة توصل. نعم. تفضل أستاذ. برك نعود النقطة مهمة ذكرها السيد المدير بالنسبة لأهمية المواد الأساسية بالنسبة لأبنائنا التلاميذ والمعاملات، وبشر أبنائنا التلاميذ بأن المعاملات بقيت هي نعم. مع إجراءات التخفيف، وهي فرصة سانحة لكي يهتموا أكثر بهذه المواد وعدم إغفال المواد الأخرى. نعم. لأن في الامتحانات نهاية السنة تكون النتائج تكون تعيش على الجزئيات. نعم. جميع المواد مهمة، وجميع المواد هي مهمة. نعم. على حد سواء. بالنسبة لي مشكل الاكتظاظ إضافة لوش قال السيد المدير، أعتقد بأنها الفرصة المصيرية واللحظة التاريخية اللي في يد وزارة التربية الوطنية من أجل الإصلاح. نعم. ما تقوم به اليوم هو الإصلاح، وكان كما قالوا الأساتذة تاع السيد المدير اللي يخدموا مع السيد المدير، وهو لسان حال كل الأساتذة. لو صحيح. تبقى الأمور على حالها لهو الخير الكبير بالنسبة لقطاع التربية. نعم. قطاع التربية يحتاج لمثل هذه الإجراءات. هذا الإجراء لو يستمر ويكون في تفكير كيف يمكن الاستمرارية بهذا الشكل ولا شكل مماثل، يقدر تقضي على مشكل الاكتظاظ. وكانت هذا هو قلنا الجانب مع مساوئ هذه الجائحة أبعدها الله عنا وأبعدها عن جميع العالم، إلا أنه فيها قدرنا من خلالها أن نكتشف بأننا نمتلك من الكفاءات التي تستطيع أن تسير الأزمات، وهي مهارة مهمة. قدرت الوزارة أنها تسير هذه الأزمة وتخلق لنا إصلاح في ظل الأزمة. صحيح صحيح. أستاذ، هل قرار توحيد برمجة الحصص يعني سهل التطبيق على جميع المؤسسات، يعني خاصة فيما يتعلق بالنصاب الزمني للأستاذ؟ اليوم بعد مراجعة الاختلالات اللي قامت بها وزارة التربية، أعتقد بأن هذا الأمر أصبح أمر مفروغ منه، أنه كل الحصص تكون حصص ثابتة على حسب كل، خاصة إذا تم اعتماد فتح مناصب مالية جديدة بالنسبة للمواد التي تشهد اكتظاظ في المواد. سيكون هناك بشكل سهل وسلس وعدم وجود اكتظاظ في الكثير من المواد، خاصة مادة الرياضيات في التعليم الثانوي. مادة نعم. الرياضيات هي من المواد والعلوم الإسلامية. نعم. هي من المواد التي الأساتذة يدرسون فيها أكثر من الحجم الساعي المفروض أن يدرسوه في الطالب الثانوي. نعم. أستاذ، سؤال موجه لك ثاني. إذا سمحت لي برك في النقطة هذه، بالنسبة نعم. في النقطة هذه نعطيك أمثلة من الواقع. نعم. من الواقع. نعم. ورد في سؤالكم هل توحيد الحصص لا يؤثر على أداء الأساتذة. نعطيك مثال في المؤسسة التي أشرف عليها عندي 20 فوج. نعم. معناتها الآن أصبحوا 40 فوج فرعي، 40 فوج فرعي يتداولوا عليهم 32 أستاذ. مثلا ناخذ مثاله مادة الرياضيات، المادة اللي حساسة شوية، عند أساتذة، عفوا 5 أساتذة في الرياضيات. نعم. الكل يعمل ب 24 ساعة. الكل يعمل ب 24 ساعة. لأنه علاش؟ نعطيك مثال. الأستاذ الأول عنده قسمين سنة رابعة وقسمين سنة ثانية. كي نقول قسم سنة رابعة معناتها 8 حصص. نعم. الفوج الأول يأخذ 4، الفوج الثاني يأخذ 4. معناتها القسم 8 حصص. نعم. القسم الثاني 8 حصص، وهكذا دواليك. معناتها الأستاذ يدرس 32 حصة في الأسبوع. مثال أستاذ الرياضيات هذا اللي عنده قسمين سنة رابعة وقسمين سنة ثانية يدرس 32 حصة في الأسبوع من 45 دقيقة. نعم. هذو 32 ضربناها في 45 دقيقة تعطينا
تعطينا حجم ساعي تاع 24 ساعه، والاستاذ المطالب النصاب تاعه هو 22 ساعه، معناتها هذا الاستاذ راه يدرس ساعتين اضافيتين. نعم. والاساتذه الخمسه في الرياضيات يدرسوا كلهم 24 ساعه، معناتها عندهم 10 ساعات اضافيه لكل استاذ. المشكله مطروح في الرياضيات ومطروح في اللغه الفرنسيه. نعم. واقل حتى اللغه العربيه. نعم. كما قال الزميل انا على المستوى المؤسسه التي اشرف عليها المشكل ما ينطرحش بحده، ولكن في مؤسسه اخرى وين ينطرح بحده اللي فيها الاكتظاظ. هنا على الوزاره ان تفكر في فتح مناصب ماليه جديده بحيث انه تفك الضغط على الاساتذه، لانه الاستاذ مهما يكون انا دائما نقول عندي واحد القاعده نمشي عليها ونسير المؤسسه الاستاذ. كل ما تاخذ انشغالات الاستاذ نعم الحسبان. انا نسير في مؤسسه تربويه، مش نقابي، انا نسير في مؤسسه تربويه. صحيح. انا اشرف على مؤسسه تربويه، وبالدليل ان لازم تكون نسبه النجاح وفيها مردوديه. لازم الاستاذ تخفف على الاستاذ، كل ما تخفف على الاستاذ ويكون الاستاذ يعمل في اريحيه كل ما كان المردود احسن. نعم. كل ما تثقل كاهل الاستاذ بحجم ساعي كبير كل ما كان المردود هذا ينعكس على المردود. اذا وين يكون الاكتظاظ، وين يكون حجم ساعي كبير، ما على وزاره التربيه الوطنيه الا ان تفكر الان بفتح مناصب ماليه. نعم. ماليه. احنا ولينا ما نتكلموش على المناصب الاداريه، لأن المناصب الإدارية نتكلموا شوية بلغة الصراحة. نعم. المناصب الإدارية الآن أصبح مسكوت عنها. نتكلموا إلا على المناصب البيداغوجية، لأنه كي تقول منصب بيداغوجي معناتها تقول تلميذ. المنصب الإداري مستشار تربية موجود غير موجود، هذا ما نعطيك مثال، مؤسساتنا كلها تسير بلا مستشار تربية. نعم. مؤسسات، وأنا من هذا المكان وأنا مسؤول على كلامي، مؤسساتنا نتكلم على الطور المتوسط وربما الزميل يشاطرني. مؤسساتنا لما 80% منها ولا 70% منها بدون مستشار تربيه، وانتم تعرفوا نعم. دور مستشار التربيه. صحيح. اذا المدير هو رئيس المؤسسه، هو مستشار التربيه والى اخره. نعم. هو شكرا استاذ. بالنسبه للقرار الذي صدر مؤخرا عن الغاء يوم السبت، يعني ما عادش يدرسوا فيه، هل يمس جميع الأطوار أو الابتدائي فقط؟ يعني بالنسبة لكم للطور الثانوي وبالنسبة أيضا للطور المتوسط. أولا لأننا احنا أبناء قطاع وأولياء. نعم. هو ما يمسش التعليم الثانوي وما يمسش اعتقد التعليم المتوسط. هذا القرار يمس التعليم الابتدائي فقط، ولكن كاولياء امور استحسنا جدا هذا القرار، لانه لا بالنسبه للنفسيات وراحه ابنائنا التلاميذ. نعم. ولا بالنسبه للساده الاساتذه باش يخدم من يوم السبت ليوم الخميس. اعتقد بانه كان فيه هذا القرار هو قرار شجاع وقرار يعني مهم. الا يؤثر على توحيد برمجه الحصص هذا القرار بالنسبه للابتدائي؟ اعتقد انه لما فكروا انهم ينحوا هذا يوم السبت راهم يلقاو البديل كيفاش هذوك الساعه تاع يوم السبت. نعم. يعني يلقاو كيفاش يوازنوا. اكيد. وسوف توزع عفوا هذه الساعات على الاسبوع، على كل ايام الاسبوع. نعم، معناها فيه مراجعه في التوقيت الزمني، ولكن كل ما يحدث اليوم في القطاع يجابهه أبناء القطاع بكل شجاعة وبكل صدر رحب، وهذه مسؤوليتنا من المفروض. نعم. أتكلم عن نفسي، وهذا ما نستطيع أن نقدمه للقطاع في هذا الظرف الصعب. نعم. ولو على أساس أنفسنا. كنا نتكلم أنا وسيد المدير قبل أن ندخلوا هنا البلاطو، كيف أنه السادة المدراء، السادة المشرفين، العمال المهنيين، كيف يبدأون العمل من الساعة 7:15 صباحا، هم يحضروا في الدخول صباحا حتى الساعة 5 إلى 20 دقيقة. معناها
يوم كامل من العمل، ما كانش الراحه وما كانش كلش، ولكن هذا نشوفوا فيه واجبنا في ظل الازمه. صحيح. اكيد. يعني استاذ نقدر نقولوا انه كل هذا يصب في فائده التلميذ. اكيد اكيد. من اجل ابنائنا التلاميذ خذينا بعين الاعتبار توقف الدراسه لمده 8 اشهر. اليوم عدنا كمناضلين في قطاع التربيه من اجل اننا نضمن تمدرس جيد لابنائنا التلاميذ. نعم صحيح. كلمه ختام استاذ. اولا شكرا لكم على هذه الاستضافه. اوجه التحيه والتقدير والامتنان لكل ابناء قطاع التربيه، كل على حسب منصبه وعلى حسب مستواه. الشكر الجزيل لهم. ما يقدمونه اليوم هو تضحية عظيمة، أيما تضحية يقدمونها. نعم. في هذه الأيام. نعم. شكرا لك. شكرا أستاذ كلمة ختام لك. بدي أن أختم هذه الفرصة أن أشكر التلفزيون الجزائري قناة المعرفة تخصيص على هذه الفرصة التي أتيحت لنا حتى ننقل انشغالات في القاعدة. نعم. للرأي العام للأولياء التلاميذ وللرأي العام بصفة عامة. كما أود أن أوجه تحية من هذا المنبر هذا عرفان لكل العاملين في المؤسسات التربوية. نعم. من الحاجب في الباب إلى المدير اللي هو مسؤول عن المؤسسة، كما طرق الزميل أنه هؤلاء يعملون من الساعة 7. احنا لازم تكون الأمور نعرفوها أنه أبواب المؤسسات التربوية تفتح على الساعة 7:15. لماذا نعم. 7:15؟ حتى يتم مراقبة التلاميذ، مراقبة دقيقة من حيث قياس درجة الحرارة والتعقيم. نعم. إلى أن يلتحقوا بالأقسام تاعهم على الساعة 8. وعلى الساعة 1 النصف تنطلق الدراسة، ولكن يدخلوا على الساعة 1:15. الساعة الواحدة تبدأ الدخول. هؤلاء وراهم جيش من الإداريين اللي يعملوا باستمرار من الساعة 7:15 إلى الساعة 5 نعم. إلا 20 دقيقة. نعم. دون انقطاع. شكرا. لأنه إذا سمحتي لي. نعم تفضل. نحن المربين بغض النظر عن الجوانب المادية نحن نحمل رسالة. احنا الجانب المادي أصبح لا يهمنا كثير، لأننا أصحاب رسالة، نحمل رسالة ويكفينا فخر واعتزاز أن التلاميذ الذين درسوا على أيدينا راهم أساتذة اليوم وراهم إطارات يذكروا الأيام، كما يقولوا الأيام الجميلة اللي قضوها صحيح في المؤسسات، وهذا خير دليل. إذا ما دمنا أصحاب رسالة لابد أن نضحي. هذا عزائنا. نعم. لابد أن نضحي. شكرا لكم. إذا مشاهدينا نصل إلى ختام هذه الحصة. أشكر ضيوفي على هذا إثراء هذا الموضوع وعلى تلبية الدعوة. شكرا أعزائي المشاهدين، دمتم في رعاية الله. إلى اللقاء.